انت دابا كتسمح في الخدمة ديالك وكيوقع لك هذا المشكل اللي غادي نهضروا عليه في هذا الفيديو. ما تنساش ديروا like وتبارطاجي هذا الفيديو. هذا المشكل اللي كديروا بيدك، كتخدم مع شركة عامين، عام، 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، ومن بعد كتخرج بلا ما كتعلم لا والو وكيديروا لك باخا monétaire. يعني انت سمحتي في الخدمة ولا كيديروك شي قلب، او لا انت ولا انت كتخرج بلا ما كتعلم وكتضيع المستقبل ديالك وكتضرب واحد المدة طويلة، عاد كتندم وكتولي ترجع تفكر باش تطلب finiquito من الشركة. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو وخلينا نتناقشوا يعني بالعقل. وقبل ما ندخلوا في الموضوع، اليوم ان شاء الله مع 12 ديال الليل بالتوقيت الاسباني غادي ندير واحد المباشر ما بين 12 ديال الليل والوحدة ديال الليل، غندير المباشر ديال ساعة المكانة. كاين بعض الاخوان اللي كيخرجوا يعني من الشركات راسهم بلا ما كيعلموا بلا والو، بلا ما كيديروا حتى شي حاجة. من بعد ملي كضرب واحد المدة ديال عام ولا عام ونص ولا 6 شهور 7 شهور، كيقول لك بغيت finiquito. كيفاش بغيتي finiquito؟ انت سمحتي في الخدمة وما علمتي ما والو. الناس اللي كتبغي باش تخرج من شي خدمة كتكون خدمة عام، عامين، 3 سنين، 4 سنين، كاينه خطه اللي هي سهلة ديرها بلا ما تخرج بلا ما تعلم. تقدر تعلم وتاخذ واحد الورقة ومن بعد ترجع عندك الشركة، حتى ولا ما بغاتش ترجعك عندك الحق تطلب finiquito. ولكن باش تخرج عشوائي ما عندكش الحق تطلب finiquito. ما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو هذا الفيديو، وان شاء الله واي واحد باغي يعرف التفصيل على هذا الموضوع ديال نقدر نخدم عامين 3 سنين ونوقف انا ونطلب من الشركة نمشي، يعني نمشي نرتاح ولا نمشي ندير شي حاجة ونرجع، حتى ولا ما بغاوش يردوني ديك الساعة نهضر او عندي الحق نطلب finiquito ديالي. يلا تهلاو فراسكم.